بيتعصب يونس ويقوم من مكانه وكأنه سمع اسم الشيطان وقال بغضب: ايه اللي بتقوله ده يا جدي؟ انا عندي اموت ولا ان اتجوز على مراتي، وبالذات لو كانت البنت الجربوعه اللي هي بنت ابنك دي. ده انا بستعر اقول ان هي بنت عمي، اخليها مراتي؟ اخرس، قاطع لسانك من لغلوغه، بتعلي صوتك علي، وكمان انت بتستعر من مين؟ ده احنا اللي نستعر منك. بتستعر من رهف يا ولد ابني، رهف المحمدي بنت عمك، ومالكه نص املاك عيلة المحمدي. ده الواحد هو اللي يستعر منك ومن معرفتك. بقول لك يا جدي، انا مستحيل اتجوز على مراتي. انا بحبها ومش عايزه اخلف وعاوزه اعيش حياتي، ولو هتجوز ولو اضطر الامر وفعلا هعمل كده، عمرها ما هتكون البنت الجربوعه بنت ابنك ده. انا مستحيل اتجوزها. فانا يونس المحمدي رئيس مجلس اداره شركات المحمدي اتجوز بنتي الفلاحه الجربوعه دي على اخر الزمن؟ جربوعه وفلاحه؟ بقى تقول كده على بنت عمك يا وكيل ناسك؟ نسيت اصلك يا واد انت ولا ايه؟ ده انا اللي عملتك يونس المحمدي اللي بتحكي بيه دي. طب اسمع بقى يا يونس يا محمدي، بكره الصبح لو ما وافقتش على الجواز من رهف، تكون ماشي من هني من غير ما تكلمني، وعلى بعد بكره تكون سايب القصر اللي انت فيه وكمان الشركه، وتديني قرارك علشان لما تسيب الشركه قبل ما تمشي نقدمك كده احنا ومجلس الإدارة للمحاسبة القانونية علشان نعرف الفلوس اللي بتتنهب راحت فين. ما هو مش مال سايب، ده مالي يا ابن أحمد المحمدي. فشوف انت هتعمل ايه وقول لي. انت بتهددني وبتلوي دراعي يا جدي؟ تسميها زي ما تسميها، انا اللي عندي قلت يا ولد ابني. وانت يا مريم يا حبيبتي تعشي انت وجوزك، وبكره نبقى نقعد سوا، اصلا انا تعبت وطالع اوضتي. انت مش هتتعشى يا جدو؟ وهنا جدو رد عليها وهو ببص ليونس وقال: لا يا حبيبتي، اصل اخوكي صد نفسي، ربيته وكبرته وعلمته ودرست وخليته راجل ماله هدوم، بس هو طلع مش قد ده كله ومش تمر في الجميل. وبعدي أول ما هينهش في لحمي، هو هو ولد ولدي اللي كان نفسي يكون هو كبير العيلة، لا، هو اللي هينهش في العيلة ويفرجها. عن إذنكم. وطلع جدي وهو حزين ومكسور من اللي يونس عمل. جدي كان مفكر إن يونس هو اللي هيحتوينا، بس شكل يونس كده هو اللي هينهش فينا زي ما جدي قال. وبعد ما الجد طلع استأذنت منهم مريم علشان تطلعلي، وقعد يونس وهو غضبان جدا وبص الرحيم وقال له: الراجل العجوز الخرفان ده عاوز يجوزني انا حتة الجربوعة الفلاحة بنت ابنه دي. انا خلاص ما كنتش طايق نفسي. يونس، ايه اللي انت بتقوله ده؟ احترم نفسك شوية. لو مش علشان جدك الراجل اللي كبرك وخلاك راجل مالي وهدومك ومش رماك وراح يتجوز بعد ما ولاده ماتوا، لا، قعد عليكم وقعد يربي فيكم علشان خاطر عمك اللي موصيك على بنتك، كان مفكرك هتبقى راجلها، طلعت انت اول واحد هتنهش فيها. وحياة ابوك كفاياك محاضرات، انا تعبان وقرفان وكفايه النصيبه اللي انا فيها، مش عارف هخلص منها ازاي. ماشي يا ابن عم، بس لازم تعرف ان رهف اي واحد في البلد يتمناها، ولو انت مش عايزها قولي، وانا هخلي اخويا مصطفى نفسه يتقدم لها يتقدم ليها، وهقنع الجد. وعلشان تبقى عارف، رهف دي انضف من بنات كتير انت تعرفها، واولهم السنيوره بتاعتك يا ابن عمي. رحيم ما تغلطش. وبعدين رهف مين دول اللي بيتمنوها رجالة البلد؟ صدقني دبور، وهتلاقي هي اللي قايله لجدي ان هي عايزه تتجوزني. انا هنسى ليها زمان عملت معايا ايه؟ عملت لك ايه؟ عملت لك ايه؟ ده انت ما شفتهاش من وهي عندها 15 سنه، يعني طفله. مهما كانت عملت طفله، انت ايه يا اخي؟ ما بتحسش؟ يونس، حل على الرهف، لان لو وقفت لها او ضايقتها انا اللي هقف لك. والله هتقف لي ازاي بقى؟ هتعمل ايه؟ هتقف لي علشان حتة العيلة دي؟ هتخسر صداقة عمرك علشان حتة العيلة؟ لا يا ابن عمي، ما نضحكش على بعض. انا خسرتها من 3 سنين وانت عارف ده كويس، واللي بينا هو شغل واختك، ونقعد نحكي ونفضفض مع بعض. بس اللي عند النهاردة انت مش هو صاحبي اللي انا اعرفه. صاحبي مات من 3 سنين، صاحبي سندي،
وراجل، واللي يحمي عيلته مات. بعد إذنك يا صاحبي، وركز شوية وشوف انت هتعمل ايه، علشان لما تفوق ما تلاقيش نفسك خسرت كل حاجة. حاول تكسب حاجة واحدة تكون صح في حياتك. ومشي رحيم وهو حزين، مش عارف هو حزين على ايه، على صاحبه اللي اتغير 180 درجة، ولا على بنت عمته اللي هتشوف الويل والمر مع الشخص ده. أما عند رهف، كانت غيرت هدومها وقعدت على السرير وهي بتفتكر في كلام يونس. كانت حزينة بس مش مبينة ده. مش عارفة هي حزينة علشان لسه بتحبه، ولا حزينة علشان هي مكسورة منه. بس كل اللي في دماغها ازاي تكسره وازاي تذله زي ما بذلها. وخبط الباب ودخلت فاطمة وقعدت جنبها وهي بتقول بحب: رهوفة الحلوة عاملة ايه يا حبيبتي؟ وحشتيني قوي يا بنتي. القمر ده كل مرة بتحلو عن المرة اللي قبلها. اللي يشوفك ما يصدقش انك عندك 18 سنة، لا، يقول آنسة عندها 25 سنة. بقيتي أحلى مني يا بت. مفيش أحلى منك انت يا مريوم. عاملة ايه؟ وأخبارك عاملة ايه؟ ورحيم عامل معاكي ايه؟ أو الواد ده يكون مزعلك، والله افرمهولك. تمام يا عسل، كله تمام. رحيم طيب جدا وبعاملني كأني بنته، حتى لما بغلط بحاجة بحسسني إن بابايا بيطبطب عليا ويفهمها لي بالراحة. سيبيكي من ده كله، المهم انت عاملة ايه، وقولي لي هتعملي ايه في اللي جد قاله. أكيد جده عمره ما هياخد قرار من ده من غير ما يقولك. وانت لو وافقتي ليه؟ وايه اللي في دماغك؟ قبل ما أقولك على اللي أنا ناوية أعمله، انت قوليلي لو انت مكاني هتعملي ايه. ولو يونس ده ابن عمك هتعملي معاه ايه؟ وانسي خالص انك اخته. لا يا اختي، انا مش هنسى ان هو اخويا، وكمان مش هنسى ان انت بنت عمي. وهقول لك رايي من غير اي تلككات. بص يا رهف، انا لو كنت مكانك مش كنت هنفع في الموضوع ده، لان ضعيفة الشخصيه، وكلمه بتوديني وكلمه بتجيبني. بس انت قويه، انت جده بالظبط، في قوته وفي صرابته وفي ذكائه. علشان كده انا عايزه اقولك ان رايي ان انت توافقي وتربي يونس من اول وجديد. احسن صقل يده كده كان نسي يتك عليه شوية في التربية، فأنا عايزاكي تسويه على الجنبين. الله يخرب بيتك، ضحكتيني. أنا مش بضحك يا رهف ولا بهزر، أنا بتكلم جد. أنا عايزاكي تربي يونس أخويا من أول وجديد. يونس أخويا من ساعة ما اتجوز البت دي، أو من ساعة ما اتلم عليها وهو اتغير. لا عاد أخويا الحنين اللي بيسأل عليا، ولا عاد ابن عمك اللي كان بيعاملك وكأنه باباكي، ولا عاد كمان الحفيد اللي كنا بنقول هيبقى سند جده وعمره ما هيسيبه. يونس اتغير. صدقيني إن أنا ساعات بحس إنه مش أخويا، وإن أخويا مات من 3 سنين. بتمنى لو كان مات فعلا ومبقاش بالحال ده. بس يا هبلة، ما تدعيش على أخوكي. لسه بتحبيه يا رهف؟ مش عارفة إن كنت بحبه ولا لأ، مش عارفة. بس اللي أنا متأكدة منه إن أنا عايزة أنتقم منه لكرامته وكبريائه اللي رماه. تعرفي اللي عندي دلوقتي بشفق عليه، بس برضه عايزاه يحس بيا، يحس بنفس الألم اللي أنا اتألمته. عايزة أألمه، عايزة أوجعه، عاوزة أكسره. انت عارفة ان الموضوع ده انا محكيتوش غير ليكي انت ورنا، لان انتوا الاتنين تعتبروا صحابي. وانت كمان عارفة ان انا مكسورة من ساعة الموضوع ده. يمكن ثقتي في نفسي اتهزت، بس انا رجعتها تاني لنفسي. مش انا اللي اكسر ثقتي علشان راجل، بس لازم انتقم منه. وانتقامي منه ان انا هفوقه لنفسه وهديله درس عمر ما هينساه. لسه مش خططت للي هعمله، بس اللي انا واثقه منه ان خلاص لازم اوقف المهزله اللي بتحصل دي عند حدها، لان جده ما عادش متحمل. جده تعبان خالص يا مريم، تعبان من اللي اخوكي بيعمله. واخوكي ولا هنا ولا في دماغه، ولا حاسس بجده اللي تعب علشاننا واعتبرنا اهلنا وكل دنيتنا، ولا حاسس باللي ضحاه علشاننا. لو واحد مكان جده كان زمانه متجوز وخلف بدل العيل 2، وسابنا لأي دادة ولا أي حد يرمينا. بس لأ، هو دايما بيعتني بينا. لو واحد عنده دور برد يفضل سهران معاه. وفي آخر أخوك رد الجميل رده صح. بس وحياتك عندي يا مريم لا هدفع أخوكي التمن، وما تزعليش علشان هو أخوكي. لا يا أختي مش زعلان، ده أنا كنت أصلا جاية المرة دي وحالفة إن أنا ما كنتش أنزل القاهرة، واتفقت كمان مع رحيم إنه يسيب الشغل في الشركة ونرجع نعيش هنا. بس مادام انتي هتروحي تعيشي مصر وتظبطيه هو والحلنبوزة بتاعته، أنا راجعة معاكي علشان أشفي غليلي وأشوف كل حاجة قدام عينيا. نفسي يفوق، نفسي يفوق أوي لنفسه ويرجع أخويا بتاع زمان يونس
اللي كانت الضحكة بتحسيها فعلا من القلب، مش بتحكيكي ضحكة مزيفة. ما وعدكيش إنه ممكن يرجع يونس بتاع زمان، بس أوعدك إن أنا هربيه هو ومراته، وهطلع على جدتهم البلا الأزرق. تعالي بقى نقعد مع بعض كده ونخطط ونشوف فكرة نعملها علشان نعرف ننتقم حلو. أما عند يونس، كانت خرجت جنينة واتكلم في التليفون مع مراته، وحكى لها كل اللي حصل من ساعة ما نزل الصعيد. ما ده العادي بتاعه، بيحكي لها على كل حاجة وما يقدرش يخالف ليها أوامر. وهنا هي صرخت فيه وقالت له: يعني إيه يا يونس؟ عايز تتجوز عليا أنا؟ ويا ترى استنضفت؟ لا، رايح تتجوز حتة بيت أنا مرضاش أشغلها عندي خدامة. فوق يا يونس واعرف أنت بتتكلم بتقول إيه. يعني انا اعمل ايه؟ بتزعقي ليه؟ هو بايدي يا حبيبتي؟ ما انت قلتلك على كل حاجه، قلتلك ان جده قال لي لو ما وافقتش اتجوزها من بكره الصبح اسيب الفيلا وكمان الشركه، بعد طبعا ما تقدم للمحاسبه علشان الفلوس اللي كل شويه كنت بسحبها من الشركه. قولي لي بقى انا اعمل ايه؟ جدك ده شكله اتجنن، انا مش عارفه اعمل ايه، شكله راجل خرف كده على الكبير. بقول لك ايه، انا عندي فكره تريحك من الجواز ومن ده كله. ايه رايك نحجر عليه ونقول الراجل كبير وخرف، وساعتها هناخد الفلوس غصب عنه. هي فكره حلوه، وطبعا كنت عايزه انفذها من زمان، بس في واحد صاحبي محامي قال لي مش هينفع غير لما كل الاحفاد يوافقوا. وطبعا مريم والاستاذه رهف مستحيل يوافقوا، لانهم عمرهم ما هيوافقوا ويقولوا على جدهم انه خرف. وطبعا لازم موافقه رهف، لانها هي هتبع نص الاملاك ليها لوحدها. طبعا لو عملت كده يبقى انا باكد نفسي ليها، وهترجع جدي وتقدر تسقطني بسهوله. انا مش عارفه اعمل ايه. طب قولي، البنت اللي جدك مختارها لك دي عندها كام سنه وشكلها عامل ايه؟ عندها 18 سنه وشكلها هيكون عامل ايه؟ واحده ما تتشافش، واحده جاهله، هيكون شكلها عامل ايه؟ والله العظيم الواد نبوي والحارس الشخص بتاعي في نص عنها. تمام، دي حته عيله وهتبقى هطله. انت توافق جدك في كل اللي يقولك عليه، طبعا علشان مش ياكلوا هي والاستاذه مريم بقيه الورث بتاعك. وانت اول ما تتجوزها تجيبها وتيجي على هنا، وانا هوريها شغلها وهوريها مين انا، وهعرفها مقامها كويس. اتجوزها ايه؟ انت اتجننتي ولا جد حط عليكي ولسعتي منه؟ ما تفوقي. لا، بقول لك ايه، انت اللي تفوق كده. ما هو يا حبيبي مش هتسيب تعبك وشقاك الاتنين جهله، ان كانت هي ولا اختك مريم. فوق كده يا حبيبي وركز علشان شقاك ما يضيعش، هما الاتنين مش يستحقوه، واحنا بطريقتنا هنعرف نرجع كل حاجه ليك. بس اول خطوه لازم تيجي على نفسك يا حبيبي وتتجوزها. كانت بتتكلم معاه بمياصه ودلع لحد ما اقنعته، وهو قال لها: معاكي حق يا حبيبتي، مش لازم اسيب شقاية وتعبي، الاتنين ما يستاهلوش، إن كانت هي ولا الاستاذه مريم اللي هتجري وتدي كل حاجه الرحيم. بقول لك ايه، انا هقفل دلوقتي، وبكره انا هكلم جدي واقول له انه موافق، وبعد كده هكلمك ونخطط كل حاجه مع بعض. سلام يا حبيبتي. وقفل مع مراته بعد ما استحلكت عليه بكلمتين وخلته وافق، وهو زي الدلدول اللي من غير كلمه وافق. وبعد ما قفل قلب غضب: اما ربيتك وعرفتك ان الله حق، مبقاش انا يراها في الكلب، بقى حته عايله، ما خليهاش اصلا تلمس جزمتي، اقرف تمسح لي جزمتي، هتبقى مراتي انا. والله لا هوريكي النجوم في عز الظهر. ولحد هنا يا احلى متابعين في الدنيا دي كلها تكون انتهت حلقتي. تفتكروا معايا واحد بشخصيه يونس ده ممكن يتغير؟ ممكن في امل ولا لا خلاص مش هيتغير؟ تفتكروا ايه الخطه اللي ممكن رهف تعملها علشان تربيه؟ ويا ترى مين اللي هيغلب، رهف ولا يونس؟ مستنيه رايكم في التعليقات، واتمنى ان الحلقه تكون عجبتكم، واذا عجبتكم لا تنسوني باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس.